الحمد لله الذي من علينا بأعظم النعم، نعمة الإسلام والإيمان، والذي جعلنا من خير الأمة، أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال عز وجل في محكم كتابه: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال حبيبه صلى الله عليه وسلم: نحن أول من يدخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ويقول حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وأنشدت عائشة رضي الله تعالى عنها في حق نبينا صلى الله عليه وسلم فتقول: لنا شمس وللآفاق شمس، لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي خير من شمس السماء، فإن الشمس تطلع بعد فجر، وشمسي طالع بعد العشاء. أصحابي الفخامة، أساتذة المبجلين، شركاء الدرب، قد احتلت السعادة بطيات قلبي حيث أجد فرصة المخاطبة في هذا الاحتفال المبارك حول الموضوع خصائص أمة نبينا صلى الله عليه وسلم. أيها الأعزاء، كما يعرف كل واحد بأن الله عز وجل وصف أمة محمد صلى الله عليه وسلم بأوصاف عديدة وبخصائص عظيمة التي لم تكن لغيرها من الأمم، فجعلها خير أمة، ورسولها أفضل الرسل، ودينها أيسر الأديان. فمن تلك الخصائص إن الله عز وجل اختصها بالخيرية فيقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، وإنها أول الأمم تدخل الجنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول، روى مسلم في كتابه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن الآخرون الأولون يوم القيامة، ونحن أول من يدخل الجنة، وإنها أكثر الأمم يوم القيامة. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في قبة، فقال: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قلنا: نعم يا رسول الله. ثم قال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا: نعم يا رسول الله. ثم قال: أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟ قلنا: نعم يا رسول الله. فقال: والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة. أيها الأعزاء، إن أمة محمد صلى الله عليه وسلم ستأتي يوم القيامة وهم غر محجلون من آثار الوضوء. فروى مسلم في كتابه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكم سيما ليست لأحد غيركم، تردون علي غرا محجلين من آثار الوضوء. وإن الله عز وجل وضع عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. فروى ابن ماجه في سننه من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. وإن الله عز وجل وصف أمة محمد صلى الله عليه وسلم بيسر دون عسر، كما كان العسر في الأمم الماضية. فإن الله عز وجل أجاز لأمة محمد صلى الله عليه وسلم التيمم بالتراب عند فقد الماء أو العجز عن استعماله، وذلك لم يكن في شرائع الماضية. وإن الله عز وجل جعل صيام أمة محمد صلى الله عليه وسلم لما بين الفجر وغروب الشمس. وأما الأمم الماضية إنهم كانوا يواصلون الليل والنهار بلا أكل وشرب. وإن الله عز وجل فرض على أمة محمد فرض على بعض الشرائع الماضية 50 صلاة في الليل والنهار، وأما على أمة محمد صلى الله عليه وسلم 5 صلوات في الليل والنهار، بعدما تردد إلى الله عز وجل، بعدما اختلف إلى الله عز وجل عدة مرات تجاه أمتي. وماذا بدأت أمة محمد صلى الله عليه وسلم حالا؟ ألا أيها الإخوة، أنتم توليتم مسؤولية هذه الأمة في هذا الزمن. كلكم يعرف، أنتم علماء، أنتم جهابذة، أنتم عمالقة، أنتم سترشدون إلى الناس، أنتم ستتولون مسؤولية هذه الأمة بالكامل. فالناس يستنيرون بكم، الناس ينظرون إليكم فيتقدمون، الناس يمشون بخطوتكم. فلا بد أن نعرف مسؤوليتنا، أية مسؤولية فوضت إلينا، بأية مسؤولية نحن كلفنا. لا بد أن نعرف، لا بد من الإرشاد، أن نرشد لكل واحد من الشعب. ويقول الشاعر في الآخر: تعصي الإله وأنت تظهر حبه، تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع، لو كان حبك صادقا لأطعته، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.